بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. احبتي في الله، السلام عليكم ولادي وبناتي، نطلب من الله تكونوا كاملين بخير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندير لكم واحد الكيكه في ال moule العجيب، وغادي نطلب من الله المهم بطريقتي، نطلب من الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. غادي نحتاج كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الماء، كاس ديال الزيت، هنايا الاخرى الشوكولات غبرة يعني كاكاو، عندي جوج معالق، واللي كيبغي يبغيها تكون قاصحة يدير حتى 3 ديال المعالق. هنا جوج بيضات، جوج خمارات ديال الحلوة يعني زوج ديال الساشيات، وهنا جوج كيسان ديال الدقيق. والدقيق غادي نبقاو نزيدو ونشوفوا. المهم كاين شي دقيق كما كنقول لكم دائما، كاين شي دقيق اللي كيشرب في الساع وكاين اللي كيخصنا عاد نزيدو. هنايا غادي نخلط هاد السوائل هكذا، غادي نخلطهم. هنا هاد الشكلاط هذا راه مغربلينو باش ما يديرلناش دوك الكويرات بحال هكذا، باش ما يديرلناش الكويرات. بسم الله. غادي نخلط ونتلاقاو. هنا البنات من بعد ما خلطت هادوك السوائل غادي نحيد منهم واحد الربع كاس، ها هو غادي نحتاجوه للتزيين. المهم ربع كاس غادي نحيدو، وغادي نزيد هنا البيض. غادي نضرب عاوده كاين البيض ونتلاقاو. غادي نخلط هاد الخميره، غادي نخلطها غير هنايا في واحد الجنب من هنايا، لان ما عرفتش واش هاد الفرينة غادي تكفيني كاملة ولا لا. غادي ندير واحد النصيب ونخلط ونشوفو ان شاء الله. ها هو البنات من بعد ما طحنتو خلطتو كامل، راه شاط لي واحد نص معلقه هكذا. انا ما بغيتش نزيد نتقلو بزاف، هاني غادي نخويه في ال moule من بعد ما دهنتو بالزبده ودرت له شوية دقيق، وكنت درتو واحد شوية في الثلاجة باش تشد لي ديك الزبدة مع الحال راه سخون بحال اللي كانت دايبه لي بزاف. غادي نديرو درك في ال moule وغادي ندفعو للفران ان شاء الله، ونتلاقاو من بعد لان عندي عاد التتمة ديال الوصفة ان شاء الله الرحمن الرحيم. هيا البنات من بعد ما طابت لنا الكيكه، انا راني درت هنا واحد شوية ديال الماء مع واحد المعلقة ديال قهوة سريعة الذوبان المعروفة بنسكافيه، وواحد المعلقة كبيرة ديال السكر. ها نتوما تشوفوا ماشي بزاف. غادي نسقي بها كامل هاد الاخر الكيكه ونتلاقاو. المهم هذا داك الربع كاس اللي كنا حيدناه من الخليط الاول، غادي ندير معاه واحد الدانات باش نديرو الاخر باش نديرو التزيين عاد، وغادي نوليو نديرو ال flan. يعني غير راني نزينها باش تكون موجودة لي في ال flan ان شاء الله. ها نتوما تشوفوا راني بديت كنزينها بحال هكا. غادي نكمل انا التزيين ونوليو نتلاقاو ان شاء الله. وغادي نزيد نزينها بهاد ال chocolat vermicelle هادي. المهم انا راني نزينها قبل ما ندير ال flan، علاش؟ باش ما ملي نكون دايرة ال flan ما نقيسوش بهاد الشوكولات بحال هكذا ونخسر الديكور ديال الاخر ديال ال flan. المهم غادي نكمل هكذا وعاد باش ندير ال flan. المرحلة الاخيرة اللي عندي في هذه الكيكه هذه هي عندي غادي ندير ال flan على زوج. هي تقدروا ديروا غير flan واحد، ولكن انا بغيت نديرو بواحد الطريقة اللي باش غادي يكون غادي تجي غزاله. عندي نص لتر حليب غادي نديرو هنايا في هذه، لان خصنا بجوج في ضربه واحدة يكونوا يطيبوا في ضربه واحدة باش نديرو بهم التزيين. ها نص لتر الزاوج، وتقدروا ديروا غير انا غير من حيت راني باغية الحليب، ربما مشات لي معلقه. غادي ندير هنايا ثلاثة ديال المعالق، لان كل واحد، المهم السكر دائما كيبقى على حسب الاشخاص اللي غادي ياكلوا. كاين اللي كيبغي السكر بزاف وكاين اللي بغي غير شويه. غادي ندير معلقه ديال هذا مايزينا، يعني النشا. معلقه عامره، المهم معلقه عامرة بزاف. وغادي ندير واحد flan هنايا ديال ال vanille، هذا ديال ال vanille، وواحد غادي ندير flan ديال الشيكولا. المهم الاخر هاد الكيكه العجيبة هذه راه فيها بزاف ديال المهم بزاف ديال الكيكات، كل واحد كي كيدير لها، يعني ماشي بالضرورة ديروا الكيكه اللي درت انايا، يعني كل واحد والكيكه اللي كيدير. المهم انا غادي نديرهم بجوج يغليو حتى يتقلنا وتما ونشوفوا التتمه. هنايا غادي نزيد واحد، هاني زدت واحد المعلقة ديال الكاكاو باش يجيني داير اللون مجهد بزاف ان شاء الله. المهم راني زدت واحد المعلقة ديال الكاكاو. واللي عنده الشيكولا يعني كيقولوا له دوك مربعات، الشيكولا مربعات، ما يديرش كاع المايزينا ويدير غير الشيكولا مربعات كحلة مع داك ال flan صافي. من بعد ما طابلنا داك ال flan ديالنا سخونة، انا غادي نجيبهم، غادي نبقى نخدم بهم بزوج. غادي نبدي بما ان عندي هنايا الاخر فيها الشوكولات، غادي ندير البيض هو الاول هنايا هكا، وغادي نولي ندير نخوي في وسطو واحد شوية شوكولات هكا، ونجيب عاوتاني هذا. ونجيب عاوتاني الشوكولات نديرو في الوسط، ولي نجيب هاد الابيض عاوتاني ديال ال vanille، وغادي نبقى زايدة وهكذا حتى تعمر لي بحال هكذا ونريد. هيا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا، كتجي رائعة لا منظرا ولا مذاقا. غير خليوها تبرد مزيان مزيان وكلوها بالصحة والراحة. ما تنساوش الاشتراك وال partage واللايكات. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.